القلوب تحرقوا مخاخك قريب يطرقوا اللي la plupart منا في الاحباس يترقوا، الامواس يتخرقوا، وانا دوروا يريسكوا، دقوا يدربوا يدوروا بلي لانقو لا ماتوا مريقوا قاع نحوسوا على بونكو غربا نهنوا اللي على اولادهم يبكوا، اللي ماذا بيهم يشوفونا نتحركوا ونزيقوا من هذا الزيقو اللي مخلينا في الديقو. لا بلاد لا espoir لا زهر لا ميمون، شي اللي مخلي الراس مسطول السطول. لو كان تستقلي نخرج من هذا الكيط ونجيبوها في شيكاغو باري ولا لندن. لا بلاد لا espoir لا زهر لا ميمون، شي اللي مخلي الراس مسطول السطول. لو كان تستقلي نخرج من هذا الكيط ونجيبوها في شيكاغو باري ولا لندن. كيما جابت تجاب من صغري متقوب بالجاب، تسمح في الحباب تقعد هنا ياكلك كداب. براني عايش غريب في بلاد الناس معول الجاب، محال تصيب والليل طريق ولا شمسك تغاب، تتغرب وحيد تكبر وتشاب ولا ما بالكش الحل سير حياتك ترين. كالكولي مليح العباد بزاف يعسو، بالك طايح حط في بالك كان دعوسو. كبرت فيك l'idée تاع ماكاش marche arrière، تفوت تحرق les barrières تقطع les frontières. تحكي هنا قتلونا بسمير بقي العجوز بخير، نسطالي في بلاد الخير. naviguer حق ال voyage dépanner منا ملهاه، l'essentiel نلحق لهاه والهدات العيانين. حتى في داركم تسرق عيش على حساب الدين، تعرف غير ربي اللي يرزق كذب ولا صدق. الحوت ولا التوت الغربة ولا نعيش مزلوط، في بلادي راني لاباس واش يديني البلاد. الناس قالوا لي الغربة هربة direction جناس، ولا بلادي ولا كل مرة نباتت في الحباس. زيد فيه خدم الهفة دير هدا و bouger، رفد الكابا وغلق ال sujet. الكواغط واجدين طايح خشين الحفا والكوستين، في ال consulat تفكر الوالدين ماشي حالة. الجيكا كانسكو حسين شيكاغو. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. يا ربي راني باغي نهنا ونتهنى ونروح منا البلاد لهنا. يا ربي العز، يا ربي انت هو الرزاق. يا ربي العز. واش بيك يا وليدي؟ ركبك الهبال، راك تهدر وحدك. ادعي لي يا يما، ادعي لي، ادعي لي يا يما، انت دعوتك مقبولة. روح يا وليدي، ان شاء الله تتسقم لك الايام، وين تروح تلقى البيبان مفتوحين. لا لا يا يما، ادعي لي تغلقوا زوج بيبان برك، الحبس والسبيطار. روح يا وليدي، ربي يهنيك. وجد روحك نديك ليكل الوقت ياك. روح. سجلي كلشي حرف بحرف، نقطة بنقطة، ما يروح وين يروح. خاطرك شغل نكتب وشكل ونزيد شوية من عندك، شي شغلي. على بالي يا واحد ستوت، على بالي لو كان عندي ربعة كيما دي ال quartier يمشي على يدي. كي يتنفس كتبيها، كي ما يقول والو كتبيها. انت نوض وانا تقرا يدك. هاي يا خدي بركة ما تقرعت، يا خدي فيقت لك. مساء الخير حسين. مساء الخير. مساء الخير ماجد. هيا عاونيني، هيا عاونيني، هيا عاونيني. شحال راك شباب اليوم حسين، راك هايل. الله يسلمك، انا دايما شباب ودايما صح. حتى تخمس عليك. الله يسلمك. الله يبارك. شابه وزواج ما كاش، ما نعرفوش ندير بشبوبيه. ربي يجيب لك، ربي يجيب لك ان شاء الله، ربي يجيب لك ان شاء الله روح المؤمن ان شاء الله. كان نتزوج انا الباطي ما طيح. وعلى اختي راك راح تزوجي مع الزنزله. لا لا غير بوري بوري، لا طيحينا الباطمه. هيا حسين ماذا بك؟ راهي ازمة تاع سكنه. هيا حسين خليتي ما مريضه وحدها. ربي يجيب لها الشفاء. هاوليك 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 هاوليك. وين تروح يا الحسين؟ وين تروح؟ ماشي عوايدو نخرج retard. 1:30. mais هذا قد تاع سي عمار، هذا في السردين تاع سي ربح. نشراه البارح من عند عمي موسى. على بها وجهه كان مصفار البارح، ما كلاهش ومدوا للقطه تاعو. واش هذا؟ وين وليد كي جابوا الزوابي ربي راه يسلك فيه. اطلعي دابا، من وقتاش وليتي تخرجي بلا خيمة؟ اطلعي. واش الحاج؟ احشم شوية، الشيب والعيب. الشيخ كيما انت راك تكحل في البطيمه. لا لا، الشيب والعيب. عندي برية. حسين بن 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 حسين بن قنطه. قنطه. حسين بن قنطه. عندي برية لك. عندي برية لك. عندي برية لك. الصورة هذه تاعي انا حسين بن قنطه. واش بك راك مخلوع؟ برية خلعتك. لا لا لا. هيا عكسني. عندكم الزينة؟ لا زينة عندكم، كاين الله يعطيك العمى تربح. كاين هذيك عجبتك. جاتو برية. اقرا واش فيها، اقرا. واش كاين فيها؟ حسين ربح في الطنبوله تاع الامريكان. طنبوله الامريكان. فرماج، التفاح، البنان، واش فضاء اليوم دراهم؟ واش راك دير هنايا المهد؟ راني قرعت صافا خلينا. يا ولد قرعت تاع زبير ديموندي واش بيه؟ خلينا في المفيد، اروح كاع. اسمع حسين ربح في الطنبوله تاع الامريكان، فهمت؟ ونحب لك تسمع لي كاع الناس. اجري يا فليشه اجري. ينمل يا حسين ربح في الطنبوله تاع الامريكان. حسين مبروك عليك يا خويا، قبلوك بصحتك. شنو هذه مبروك عليك؟ قبل ما كاين حتى حاجة تستاهل مبروك هنايا. السروال هذا شريته تاع البوطه. واش بيك؟ يا راك تدرج، الناس كاع سمعت بك. واش بيك؟ سمعت بيا مبروك عليك الناس. وشنو راك مليح، راك normal. استنى غير شوية دوك تسمع وتشوف بعينيك. انت واقيلا تلفت لك على بالك راك normal، ما كاين حتى حاجة، ما كاين والو، لا اله الا الله محمد رسول الله. وحقا قريب تزوج. نتزوج؟ oui انت تروح للخارج وانا نتزوج هنا. شوف الحسين باش نتفاهموا، يا نروحوا كاع يا نقعدوا كاع. يا نروحوا كاع يا نقعدوا كاع. شكون اللي قال لك الهضرة؟ علاه تدير فيا هكذا؟ اقسم ما تحلفش، ما تحلفش، يسخطك ربي يا الحسين، يسخطك ربي. اسمع يا وشافك في العشاء وسمع بك كاع الدنيا. ايه هكذا؟ ايه ان شاء الله اللي في العشاء هذه ترشد في صدرك هو الكسر. الله يهديك. امين. يا جيران، يا ناس، يا جيران، هو الحسين ربح الطنبوله تاع الامريكان. يا ناس، هو الحسين ربح الطنبوله تاع الامريكان. هو الحسين قبلوه. هو الحسين ربح الطنبوله تاع الامريكان وتدير البطاطا. هو الحسين ربح. السلام عليكم يا حسين، خرج في الطنبوله تاع الامريكان، ابقوا على خير. صحتك يا حسين، بصحتك. واش اللي بصحتك؟ بصحتك الفيزا. يا ودي انا عامل راحتي يا راجل، وقال بصحتك. وين يا حسين؟ ميامي ولا شيكاغو؟ ملكة. روح ملكة انا. يا عيا. ملكة. حياك. شكون اللي قال لكم؟ اقسم يا بركونا. انت يا طيفي خليتك في الحومه، واش جابك لهنا؟ انت جن ولا كيفاش؟ انا ما درت والو يا الحسين، ما درت لك والو لايا، خاطيني. كيفاش خاطيك؟ كيفاش خاطيك؟ ال bâtiment عندها الودنين ولا كيفاه؟ ها؟ قول لي عندك الرادار في الحومه. اللي كيسمع الهضرة لازم تخرج كي النار، ولا ما خرجتش يا وين تشوط فمي. الله يشوطك ان شاء الله. شكون اللي قال لك؟ شكون؟ نوض يا الخبيث، راك الحوسي. لا غالب الحوسي، لا غالب. كيما انا نهضر. Comme il a dit lui. Comme il a dit lui. Comme il a dit lui. يا امي comme il a dit lui. ها؟ Comme il a dit lui يا امي، ما تسلمش عليا تعديني. Comme il a dit lui. يا خويا الحسين، يا تروح وتولي، يا البلاد غالية وعزيزه. الله يعطيك حبه في فمك يا بو خنوفه. ريح معاك هنا في الكوكرة خير. هذه هدية، هذه هدية من عند حسين شيكاغو. قال لك حيي لي ناس دالاس وناس ميامي وهوليوود ولا وارنولد في الغيبية وفوندام، الله يذكرهم على خير. وحبيبنا لا راه هنايا تقعد هنا في الكوكرة. راني معاك. ان شاء الله تزوجي يا اختي، ان شاء الله تزوجي، ربي يجيب لك راجل ان شاء الله. طبال بغى يتزوج. يعطيكم الصحة. واسمع هذيك الشابة هذيك تاع البريكه. بريتني تاع بريتني في الغيبية. ويا حليلكم اللي راكم قاعدين هنايا، ويا حليلكم يا اللي مزوجين.